الصلاة يرحمكم الله، الصلاة يرحمكم الله. يمر على واحد الصلاة يرحمكم الله، إلى أن مر على عدو الرحمن بن ملجم، وجده نائما على وجهه، نظر إليه وقال: قم يا عبد الرحمن، هذه نومة يكرهها الله، هذه نومة الشيطان، وإنك بيت على أمر تكاد السماوات تنهد له، وإني لو شئت لأخبرتك بمن طوت عليه نفسك. ومشى أمير المؤمنين الله أكبر حتى وصل إلى محرابه. يا جماعة، الإمام علي بدأ بالصلاة. وين الغيارة؟ وين الأحباب؟ وين شيعة علي بن أبي طالب؟ والفجر يأذن بالصلاة جماعته، وعلي يقرأ سورة التوحيد. أي فجر بالتي هي أشرقت باكية حزينة. وقف أمير المؤمنين وبدأ بصلاته. يلا يا جماعة، كبر تكبيرة الإحرام، الله أكبر. وبعد ذلك بدأ بقراءة السور إلى أن ركع أمير المؤمنين، ثم نزل بعدها إلى السجود، ركع الركعة الأولى وأنهاها، ثم وقف إلى الركعة الثانية إلى أن ركع وسجد السجدة الأولى. تحرك اللعين من مكانه. يا رسول الله، يا زهراء، أي رحم الله من نادى وعلي. تحرك اللعين من مكانه وقصد محراب أمير المؤمنين، وقف فوق رأس أمير المؤمنين وصاح وقد جرد سيفه: الحكم لله وليس لك يا علي. ما إن رفع الإمام رأسه حتى هوى اللعين بسيفه على رأس الإمام. أين المنادي وعليا وإمامايا وسيدا؟ عند ذلك اصطقت أبواب المسجد وهبت ريح عاصفة سوداء، وتعالى النداء بين السماوات والأرض: تهدمت والله يا أركان نقرأ مع جبرائيل: تهدمت والله يا أركان، وانفصمت والله يا العروة. قتل ابن عمه المصطفى، قتل الوصي المجتبى، قتل الإمام المرتضى. هاي الناس بالكوفة قاعدة ببيوتها. زينب تنتظر على حرارة بالبيت، ما الذي يجري؟ تنتظر خبر عن أبيها. سمعت هذا الصوت ما تحملت. الله أكبر. يا فزعة تمشي الثوم، زينب فزت من النوم. يا فزعة تمشي الثوم، زينب فزت من النوم. هاي أطوار سيد جاسم الله يرحمها، رحمة الله على روحه في هذه الليالي المباركة. يا فزعة تمشي الثوم، زينب فزت من النوم. صاحت يا المجتبى قوم، حيدر وقع بالمحرايا. قال: ايش خبر، ايش عرفك يا اختي؟ قال: ايش عرفك يا اختي؟ وقال الولي بالمحراب:
يقلها ايش عرفتش يا اختي؟ ومن قال الولي طايح قالت ضجت الكوفة، سمعته يصيح الصياح. ماذا يقول يا زينب؟ تقله قالت هدمت والله أركان الهدى والدين، قالت هدمت والله أركان الهدى والدين، واني يعتصر قلبي راح من ايد ابو الحسنين. راح الحسن للمحراب شافه سابح بدمه، وصل الحسن للمسجد شافه سابح بدمه، وراسه من جسم نصين هوى فوقه وغدا يشمه. لما هوى عند أبيه وصار يقبل أباه ورأى الدم على رأسه، والله صاحب صوت يا أبو حسين من هو اللي يطب الراس.